السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناة مطبخ النكهة والذوق. اليوم نحضروا مع بعض واحد الغريبة اللي سهلة، كتجي سهلة بزاف، يعني المكونات ديالها متواجدة في اي بيت، ما يمكنش ما يكونوش متواجدين. غنحضروها اليوم بمناسبة العيد، ولكن يمكنكم تحضروها حتى الايام العادية لانها بسيطة وسهلة، المكونات ديالها بسيطة، وبالخصوص المحبي وعشاق الليمون او نكهة الليمون هتعجبهم بزاف هاد الحلوة. واللي ما بغاش الليمون يمكن له يستبدلها بالبرتقال. نبداو على بركه الله. الطريقه والمقادير والسر ديال الحلوى كيبقى في العجين ديالها، كيف خصها تجي، وكذلك في الطريقه ديال الطبخ. تبعوا معايا الطريقه والمقادير حتى النهايه باش نجح معكم الوصفه وتجيكم هيدا مشققه والمنظر ديالها مزيان كيف كتشوفوا في الصوره. واذا كنتوا اول مره كتشاهدوا القناه ما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس والاعجاب بالفيديو، وشكرا. ندوز الوصفه. عندنا في المكونات هنايا واحد الكاس مع مرش ديال السكر او 120 غرام، كذلك زبده لينه 120 غرام، الدقيق 300 غرام او تقدروا تزيدوا حتى 50 غرام على حسب الحجم ديال الليمون، واحد الحامضه ليمونه، واحد البيضه، قليل من الملح، رشه ملح، واحد معلقه عامره ديال معلقه صغيره عامره ديال خميره الحلويات. هنا ملون غذائي على حسب الرغبه الا بغيتو. غنحتاجو في الاخير سكر سنيده وسكر كلاص. ندوزو الوصفه. غنديروا البيضه في واحد الاناء اللي غنضربوا فيه، غنضيفوا عليه السكر سنيده، غنضيف ديك القبصه ديال الملحه، غناخذ الليمونه. هنايا عندي حامضه كبيره، غادي نحكها كامله حكاكه رقيقه. دابا غنضرب هاد العناصر مزيان حتى يذوب داك السكر. نحاول نضرب، هيدا هي مضرب اليدوي. دابا غنضيف الزبده ديالي، الزبده الحيوانيه ديال اللي كتكون قاصحه، نخليوها بدرجه الحراره المطبخ. غنضيف 120 غرام وغنبدا نخلطها هيدا بالضرب اليدوي حتى تجانس مع داك السكر والبيض وبشر الليمون، او كذلك يمكنكم تستبدلوا بحال اللي قلنا بالبرتقال، بشر البرتقال. غنضيف هنايا ملون غذائي اصفر على حسب الرغبه. غنضيف ديك الحامضه نعصرها مزيان ونضيفها. هنا يجيني تقريبا ثلث كاس. هنا كما كتشوفوا ان الحامض لانه يعني اسيد، هو حمضي، كيكسر داك الزبده ما كيخليهاش متجانسه. صافي. دابا غنبداو نضيفوا الدقيق شويه بشويه. غنضيف ديك خميره الحلويات معلقه صغيره اللي عملناها عامره. غنبدا نضيف الدقيق تقريبا هنايا يعني 300 غرام، ولكن على حساب الكميه ديال حبات الليمون. اذا كانت حبات الليمون كبيره هنايا ضفت 350 غرام. والعجين في الاخير خصها تكون لينه، خصها تكون كتلتصق. ضروري العجينه تخليوها كتلتصق، ما تضيفوش الدقيق بزاف تتولي عجينه يعني متماسكه، لا، خليوها كتلتصق. دابا باش نبداو نكورو، كندير واحد الزلافه فيها نصف حامضه مع 2 معالق كبار ديال الماء، كنخلطهم، كندوز كنمسح يدي هيدا بديك الحامض والماء في يدي، عاد كنكور ديك الحبه ديال الحلوى، كندوز الاول في سنيده، سكر سنيده حبيبات، عاد كندوزها في سكر كلاص كما كتشوفوا هيدا، باش كندير داك الماء والليمون باش كيخلي نيت المذاق زايد ديال الحامض وكيخلي السكر باش كيتلتصق. اذا كنعاود هيدا الحبات ديالي الكريات، شتو قياس ديالها قداش؟ تقريبا قد حبه جوز الكركاعه، تقريبا قد حبه الجوز. صافي. غنبقى هيدا نستمر في هاد الاثناء. كنكون مسخنه الفرن، كنخليه يسخن 180 درجه، يعني درجه الحراره اللي كطيب فيها الكيكه تقريبا.
ولكن نخليه من الفوق، نخليه يسخن الفران غير من الفوق، وتندخلوا الحلوى ديالنا الفران سخون، ونخلي نشوفوها بدات كتشقق. هي بدات نشوفوها بدات كتشقق من الفوق، نفتحوا النار كذلك حتى من تحت، من الفوق ومن تحت. هايدا كتحمر شويش من تحت وكتبقى مشقه من الفوق. ها هي النتيجه ديالي كما سايد دابا. هنايا عملت لي جوج ثواني بحال بهذا القياس هذا تقريبا. صافي كندخلوها الفران. هيدا ملي طابت ما كنخليوهاش تحمر، ما خصهاش تكون محمره، خصها تجي هيدا تبقى بيضه الحلوه كما كتشوفوا هنا في الصوره. كتكون بهذا الشكل هذا، والنتيجه رائعه ولذيذه. محبي الليمون هتعجبهم بزاف الحلوى، وسهله وبسيطه. المكونات ديالها اقتصاديه بمعنى الكلمه. ان شاء الله نشوفوا الوصفات اخرى، تتبعوا معايا الوصفات الاخرى ان شاء الله وتعجبكم بزاف. كما كتشوفوا نتيجه رائعه. وما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس. الى فرصه اخرى ان شاء الله، الى فيديو اخر ان شاء الله. وعواشر مبروك على الجميع.